السلام عليكم، مرحبا مرة أخرى. إذا إن شاء الله في هذه الحصة هذه غنقوم بشرح اتصال مركب دالتين. علاش؟ حيت هذه القضية هذه كيسولوني عليها بزاف ديال التلامذ وكيلقاو فيها مشكل. الخاصية جد سهلة، ولكن بعض التلامذ ما كيفهموش هذه الخاصية هذه. إذا إن شاء الله غنشرح لكم بالتبسيط هذه الخاصية وغنطبقوها في بعض الأمثلة، وبنفس الطريقة نفس السيستم نفس النظام نفس الشيء غتطبقوه في جميع الدوال المتعلقة بمركب دالتين مهما تكون الدالة. إذا غنمشي نبدا بهذه القضية هذه. إذا عندي مركب دالتين اف اون جي. اشنو كتعني هذه القضية هذه؟ كتعني اف ديال جي دو اكس، اف ديال جي دو اكس بحال الا حسبنا الصوره ديال جي دو اكس بلاصه لي زيكس كنحط فيهم التعبير ديال جي دو اكس. اوكي، اذا دائما الداله اللي كتكون على اليمين كتكون في الداخل والداله اللي على اليسار كتكون في الخارج. اذا غنستعمل هاد المصطلحات. جي دو اكس كاينه للداخل، اف داله كاينه في الخارج باش نستعملوها في الشرح ديال الخاصيه. اذا السؤال اللي كيتعطى بينا بين أن مركب دالتين f ديال جي دو إكس متصلة على مجال إي. هذا هو السؤال اللي كيتعطى لينا، أو لا خصنا نبينو أن هاد مركب دالتين متصلة في واحد المجال. بالنسبة لهاد مركب دالتين أو لا مجموع دالتين أو لا فرق دالتين أو لا خارج دالتين كنستعملوه للتوضيح علاش قلنا أن الدالة متصلة على المجال، رغم أن جميع الدوال متصلة على مجموعة تعريفها باستثناء دالة الجزء الصحيح والدالة المجزأة. بعض الأحيان كتكون متصلة على مجموعة تعريفها كاملا. دونك هاد القضية هذه مركب دالتين كنبينو علاش قلنا أن الدالة متصلة على المجال، يعني التوضيح. اذا السؤال ديالنا بين لنا اف ديال جي دو اكس متصله على مجال اي. اول خطوه شنو غدير؟ غتخلي يدك بوحدها تكتب. غدير واحد النقطه. اول حاجه عقل عليها مزيان، خصك تبين لنا الداله اللي كاينه لداخل متصله على هذا المجال اللي عطاونا في التمرين. فينا هي الداله اللي كاينه لداخل؟ هي جي دو اكس. خصنا نبين ان ديك جي دو اكس متصله على هذا المجال اللي عطاونا في التمرين اللي هو اي. نبين ان جي دو اكس متصله على اي. هذه هي اول خطوه، كنبين ان الداله اللي كاينه لداخل متصله على المجال اللي عطاونا في التمرين. النقطه الثانيه كنكتب مجال اتصال ديال الداله اللي كاينه في الخارج. فين هي الداله اللي كاينه في الخارج؟ هي اف دو اكس. اذا اف متصله على مجال جي، يعني المجال الاتصال ديال اف غالبا كيكون دي دو اف هو نفسه. دونك احنا بينا جوج شروط، بقى لينا الشرط الاخير. الشرط الاخير خصني نحسب الصوره ديال المجال. اش من مجال؟ غتقول لي راه ما عرفتش اش من مجال او لا اش من داله باش غنحسب المجال. اسيدي سير للنقطه الاولى، غتجي لهاد النقطه الاولى. شنو عندك فيها؟ عندك فيها جي وعندك فيها المجال اي. اذا غتحسب جي ديال اي. دائما الا مشات لك هاد الفكره هادي ما عرفتيش اش من مجال غتحسب او باش من داله، غتجي للنقطه الاولى غتحط جي، الوسط غتحط هذا المجال اي فقط. غتحسب الصوره ديال هذا المجال بهاد الداله اللي كاينه لداخل. غتعطيك صوره مجال. اوكي، غتعطيك واحد المجال، هذه كتساوي لي واحد المجال. غنشوف داك المجال اللي لقيت في الصوره الا كان ضمن الجي يعني تحقق الشرط. خاص ضروري يكون ضمن الجي. داك المجال اللي لقيناه بالصوره ضروري يكون الداخل ديال الجي او لا يساوي جي.
اذا هاد ثلاثه الشروط اللي كاينين في الخاصيه نتمنى تفهموهم وغنطبقوهم في امثله بسيطه. اذا قال عطاونا بينا لنا الداله بان هاد الشروط غنعطي البابا اذا اف ديال جي دو اكس متصله فعلا على المجال اي فقط بلا ما نكتبها. اذا شفويا غنمشيو للمثال الاول. اذا غنمسح السبوره. اذا لتكون اف داله معرفه على او لا بما يلي اف دو اكس مثلا. هذا كمثال باش نفهموا الخاصيه مزيان. من بعد سوف نتفنن في جميع التمارين اللي فيها مركب دالتين زائد واحد. السؤال اللي عطاونا في التمرين بين أن اف متصلة على المجال ناقص واحد بلس لانفيني. هذا هو السؤال. يعني خصني نبين أن الدالة متصلة على ناقص واحد بلس لانفيني. اصلا هذه متصله على مجموعه التعريف ولكن خصنا نكتبوا توضيح علاش قلنا راه متصله على مجموعه التعريف ديالها. اذا اول حاجه خصني نخرج من هذه القضيه هذه مركب دالتين. هذه راه واضحه ياك، عباره عن مركب دالتين. دائما الا عندي الجذر والداخل ديالو التعبير مركب دالتين خصنا غير نفصلو ياك. دونك غنحط مثلا u دو x. هاد الامور راه واضحه جدا. تساوي جذر مربع دو x و v دو x تساوي x زائد واحد. اذا الا درنا مركب دالتين ديال هادي غنلقاو u ديال v دو x. علاش؟ حيت بحال الا حسبنا الصوره ديال في دو اكس. في دو اكس حطيناها بلاصه اكس و في دو اكس تساوي اكس زائد واحد. يعني او ديال في دو اكس تساوي جذر مربع اكس زائد واحد. هاد الامور راه باينه ياك. نمشيو للخاصيه باش نبينوا هاد القضيه هادي. دونك عندي مركب دالتين وكل داله بالتعبير ديالها وغنطبقوا الخاصيه. اذا اول حاجه غندير النقطه الاولى. دائما تعلموا باش نمشيو بنفس السيستم. خصني نبين ان الداله اللي كاينه لداخل متصله على المجال اللي عطاونا في السؤال. فينا هو المجال اللي عطاونا في السؤال؟ هو هذا. فينا هي الداله اللي كاينه لداخل؟ هي في دو اكس. خصني نبين ان في دو اكس متصله على هذا المجال. دونك فينا هي في دو اكس. في دو اكس تساوي اكس زائد واحد. هاد الداله هذه عبارة عن حدودية، يعني معرفة ومتصلة على R، ولكن حنا بغينا المجال ناقص واحد بلس لانفيني. إذا في متصلة على R وبالخصوص ناقص واحد بلس لانفيني. واش مفهوم؟ هاد الدالة في دو اكس متصلة كاملا في R وبالخصوص ناقص واحد بلس لانفيني. اذا حنا بينا ان الداله اللي كاينه لداخل متصله في هذا المجال اللي عطاونا في التمرين. احنا بينا. النقطه الثانيه غنحط الداله اللي كاينه في الخارج. يعني u دو x متصله. هذه واضحة جدا. دائما الدالة اللي كتكون في الخارج كتكون واضحة جدا. متصلة على صفر بلس لانفيني. يعني دالة اعتيادية. مجموعة التعريف ديالها صفر بلس لانفيني، يعني متصلة في صفر بلس لانفيني. كنحدد فقط دي دو اف ديالها كنشوف شحال كتساوي دي دو اف صفر بلس لانفيني. اذا متصلة على صفر بلس لانفيني. بقى لينا الشرط الأخير. كما قلنا الشرط الاخير راه بزاف ديال التلاميذ بغا يتلفوا في هذه القضيه هذه. اشنو غدير؟ غتجي النقطه الاولى
عندك الدالة في وعندك المجال، غتحسب في ديال هذا المجال فقط، يعني في ديال ناقص واحد بلس لانفيني، ونشوف شحال كيساوي. فين هي في دو اكس؟ هي هادي، يعني غنحسب اصلا الداله تزايديه، يعني الترتيب ديال سميتو ما غيتبدلش. غنحسب الصوره ديال ناقص واحد حيت مغلق. الصوره ديال ناقص واحد شحال كتساوي؟ ناقص واحد زائد واحد صفر. الا حسبنا عند بلس لانفيني غنلقاو بلس لانفيني. هاد الامور هادي واضحه جدا، اذا بلا ما ندخلو فيها التفاصيل. اذا الصوره ديال المجال عطاتنا صفر بلس لانفيني. غنشوف هاد المجال هذا الا كان الداخل ديال الجي، يعني ديال الداخل ديال المجال اللي عندي في النقطه الثانيه، يعني الشرط تحقق. فين هي النقطه الثانيه؟ هي هادي. فين هو المجال اللي عندي؟ صفر بلس لانفيني. غنشوف هاد الصوره هادي صفر بلس لانفيني، فعلا راه كاينه الداخل ديال صفر بلس لانفيني، اصلا متساويان، يعني شي داخل في شي. دونك ضمن صفر بلس لانفيني. دائما كنشوف المجال اللي لقيت واش كاين ضمن المجال اللي كاين في النقطة الثانية، ومنه اف متصلة على ناقص واحد بلس لانفيني. احنا بينا هذه القضيه هذه بكل سهوله. راه الا فهمتوا هذا المثال راه غتطبقوه في جميع الامثله، حيت المهم نفهموا الخاصيه. اذا غنديروا اخر مثال، غنمسح السبوره. دالة تكون الداله اف معرفه بما يلي: مثلا اف دو اكس تساوي كوس 2 اكس ناقص 3. هذه عبارة عن مركب دالتين. في هذه القضية ديال السينيس أو الكوسينيس، إذا عندي لداخل التعبير بلا إكس كنستعملو مركب دالتين. إذن غنرجع نكحل شوية. اف دو إكس هذا جوج إكس ناقص 3. إذا السؤال: بين أو لا أدرس أن f متصلة على r. اوكي، بعض المرات راه كتعطى لنا السؤال ادرس اتصال الدالة f على المجال r. هنا عطاونا بين أن f متصلة على r. اذا غنكتب هذه القضيه هذه على شكل مركب دالتين. دائما غالبا كنستعملوا اي و في. اذا غنحط اي دو اكس تساوي مثلا كوس دو اكس، و في دو اكس تساوي 2 اكس ناقص 3. اذا مركب دالتين كيتكتب على هذا الشكل هذا: اي في دو اكس. يعني هذا التعبير كاين الداخل ديال كوسينيس، عوضناه في اكس. هاد الامور واضحه جدا. اذا باش نبين لهم السؤال غندير عاوتاني النقطه الاولى. فين هي الداله اللي كاينه لداخل؟ غنجي لمركب دالتين. هنا كنعرف الداله اللي كاينه لداخل والداله اللي كاينه في الخارج. دونك في دو اكس هي الداله اللي كاينه لداخل. خصنا نبين ان في دو اكس يعني الداله اللي لداخل متصله على المجال اللي عطاونا السؤال ار. خصنا نبين ان في دو اكس متصله على هذا المجال اللي عطاونا في السؤال. اذا فين هو التعبير ديال في دو اكس؟ هو هذا. دائما حدوديه متصله على ار. إذا بينا أن الدالة متصلة على R. لدينا V متصلة
على ار. احنا بينا الشرط الاول، علاش؟ حيت في دو اكس حدوديه، باش نبينو اكثر لانها حدوديه. النقطه الثانيه غنحط المجال ديال التعريف ديال الداله اللي كاينه في الخارج، يعني u دو اكس، u دو اكس متصله على r. كما شفنا في الدرس الدوال المثلثيه الكوس والسينوس متصله على r، يعني كوس دو اكس راه متصله على r. احنا بينا ان الداله او حددنا مجال التعريف او مجال الاتصال ديال u دو اكس. الشرط الثالث او النقطه الثالثه غنمشي للنقطه الاولى فين هي هذه، عندي الداله في وعندي المجال ار، يعني غنحسب في ديال ار. من هنا كنستنتج شنو غنحسب في النقطه الثالثه، في ديال ناقص لا نهايه بلس لانفيني. بصيغه اخرى راه هذا هو ار، يعني كتبنا على هذا الشكل هذا باش يكون سهل في الحساب. اذا فين هي الداله في دو اكس؟ هي هذه. غنحسب الليميت عندها من ناقص لا نهايه، اذا التعويض المباشر جوج في ناقص لا نهايه ناقص لا نهايه ناقص 3 ناقص لا نهايه، اذا ناقص لا نهايه. نفس الشيء الليميت عند بلس لانفيني كتعطيني بلس لانفيني. اذا هذا المجال اللي لقيت هو نيت ار، اذا ار ضمن ار، يعني ضمن هذا المجال، ضمن ار اللي هو الجي. هذا اللي كنسميه الجي. المجال اللي كاين في النقطه الثانيه كنسميه الجي، يعني الصوره ديال المجال ضمن الجي. ومنه اف متصله على ار بينها باستعمال مركب دالتين. اذا نتمنى تفهموا هاد جوج امثله هذه، وبنفس الطريقه في جميع الدوال مهما تكون الداله اذا كانت تستدعي استعمال مركب دالتين، يعني كنستعملوا هذه الخاصيه هذه كما هي. اوكي، بعض الدول راه كنلقاو داله مجموع دالتين، وحده مركب دالتين، وحده عاديه، يعني كنستعمل في الداله الاولى مركب دالتين، وكنستعمل الخاصيه ديال الجمع، يعني اللي شفتوها في الدرس. اذا نتمنى تفهموا هذه القضيه هذه ديال هذه الحصه هذه، وشكرا على التتبع ديالكم والى اللقاء.